يتحمل مسؤولية دم أشرف ريفي، أحملها ساعتها لوزير الداخلية شخصيا لأقول نعم أنت مسؤول عن حياتنا. نعم نعلم أنك نعلم مدى سعيك لكسب رضا حزب الله، نعلم مدى سعيك لكسب رضا الفريق الآخر. لقد كنت من فريقنا ولم تعد من هذا الفريق. أنك مشبوه. نحن نرسم علامات استفهام كبرى حول خياراتك السياسية، ونرسم علامات استفهام كبرى حول نزاهتك. إنك فاسد ومشبوه، وأنا مسؤول عن كلامي. إنك رمز للفساد ورمز للعمالة في هذا الوطن.